رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. ألف لام را. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل. فسوف يعلمون. فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. हमजा को आइन नहीं पढ़े फिर से. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. تأتينا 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 تأ تأ تأتي تأتينا. फिर से पढ़े लव. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. إنا نحن
نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون كذلك نسلكه في قلوب المجرمين كذلك نسلكه في قلوب المجرمين في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين يع नहीं है यु है फिर से पढ़ें ला ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب
से पढ़े अस्समअ का जो आइन है इसकी ज़बर लंबी नहीं खींचे। फिर से इल्ला मन इस्तरक़ अस्समअ फअत्बअहु शिहाबुम मुबीन वल अर्द मददनाहा والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها وأنبتنا فيها من كل شيء موزون قلقلة किन किन हरूफ पर होता है? ठीक है, अब दोबारा से पढ़ें इस आयत को और सिर्फ इन्हीं हरूफ पर सिर्फ कलकला करें, इसके अलावा नहीं। फिर से وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين ومن لستم له برازقين وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا وما ننزله إلا بقدر معلوم وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا رياح لواقح
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون फिर से ونحن الوارثون ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون من حمأ مسنون والجان خلقناه من قبل من نار السموم फिर से पढ़े والجان خلقناه من قبل من نار السموم والجان नून पे क्या है और जबर अलिफ तो नहीं है फिर इसको लंबा नहीं खींचे फिर से पढ़े وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال وإذ قال ربك للملائكة
صلصال من حمأ مسنون فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فإذا سويته तो आपकी जो पेश उसको और वाज़ेह करें. फिर से पढ़ें. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين روحي फिर से فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون من حمأ مسنون قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم قال
رب بما أغويتني لأزينن لهم قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين वला है या वला है? फिर से पढ़ें लउज़य्यिनन्न। إلا عبادك منهم المخلصين قال هذا صراط علي مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا عبادي إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين وإن جهنم لموعدهم أجمعين لموعدهم أجمعين لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم جزء عين है या हमजा? तो हमजा की आवाज आनी चाहिए। फिर से पढ़ें जुज़् मक़सूम जुज़् मक़सूम इन्नल मुत्तक़ीन फी जन्नात वउयून उदखुलूहा बिसलाम आमिनीन ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين
بمخرجين نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم نبئ عبادي نبئ عبادي نبئ عبادي हमजा और आइन में फर्क करें फिर से نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.